بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الفليكس بيسس. معنى كلمة بيسس يعني أساس، وجدا جدا بسيطة. في البداية عندك أنت هذا الرو، إذا حكيت له فليكس بيسس 30 بكسل فكأنك قاعد بتحكي width حرفيا. يعني أنت قاعد بتعطي width للأطفال. أول صندوق أعطيته فليكس بيسس 30 بكسل، معناته كأنك بتحكي له width 30 بكسل. طيب على أي أساس؟ إنه الرو إحنا بنتحكم في المين أكسيوس، فهي عبارة عن width، صح؟ امشي مع الخط فأنت قاعد تتحكم في الويدث. طب الكولوم المين أكسس لتحت، إذا حكيت له فليكس بيسس 40 بكسل كأنك بتحكي هايت. طلع كيف؟ هي المين أكسيوس، فالمين أكسيوس ببلش من التوب إلى البتوب، فهي عبارة عن هايت. فلما تحكي فليكس بيسس 40 بكسل في الكولوم كأنك أنت بتحكي هايت، يساوي هايت. راح تقول ايش يعني يساوي؟ هي برمجة. أقول لك هي برمجة، هذا خطأ مني أنا، كان لازم أكتب لك أشياء زي هيك. اللي يساوي معناتها إنه 40 بكسل هي نفسها الهايت. تمام؟ طب تعال نطبقها عشان نفهمها 100%. هذا الفيديو برعاية المبين أكاديمي، قدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. لمعرفة المزيد عن الدورات المقدمة راح تلاقي اللينك في الديسكريبشن. أنشأت لك فولدر جديد 62 بيسس، نفس الإكزامبل اللي أخذناه في المحاضرات السابقة. راح أجي على أول طفل وأحكي له هنا هو تشايلد 1 فليكس بيسس، وأحكي له مثلا 50 بكسل. سيف. شو اللي صار؟ صار أول طفل الويدث له 50 بكسل عشان أنا حاكي فليكس دايركشن رو، لكن حكيت كولوم صار عبارة عن هايت. أول إشي في الرو كان ويدث، هسا في الكولوم صار هايت. ضل هسا عندنا شغلة واحدة حابة أعلمك إياها. مش تعلمنا الجرو والشرينك والبيسس، هدول كلهم ممكن اختصرهم بسطر واحد. كيف؟ بيحكي لك الديفولت للفليكس نون. انا شو بحكي له هسه؟ فليكس اول قيمه حتكون فليكس جرو، ثاني قيمه حتكون فليكس شرينك، ثالث قيمه حتكون فليكس بيسس. اذا حكيت له فليكس 1 شو معناته؟ معناته فليكس جرو. طب تعال نطبقها. امسح الحكي كله واحكي له فليكس نقطتين رئيسيتين واحد سيمي كولن. بالضبط. اخذ ايش؟ الحجم كامل، لانه الهايت 200 فهي 200 وهي 200 هي 400، فباقي المساحه بتروح للتشايلد 1 زي ما اخذنا سابقا. عشان اذكرك خليها رو عشان تتذكر بالضبط شو كنا نشرح في المحاضره السابقه. هي طلع اخذ ايش؟ المساحه المتبقيه. القيمه الثانيه هي فليكس شرينك، يعني التقلص. حكيت له هون 2 او 3 زي ما بدك يعني، وقول له هون لما تصغر صغرها ضعفين. اطلع شو راح يصير. هو صح ما اخذ الحجم المتبقي، لكن اول ما بلش اصغره هو راح يكون اصغر بضعفين من التشايد 2 والتشايد 3. طب لما يكبر لا، بتكون باقي المساحة له، يعني تشايد 2 تشايد 3 200 200 عرضهم 400، وباقي المساحة بتكون التشايد 1. لما يصغر بيكون هو أصغر بضعفين من التشايد 2 والتشايد 3. طيب بدي أستخدم كمان الفليكس بيسز، وهي 20 بكسل آخر إشي. هون بدي أجي أحكي له 20 بكسل. سيف. خليني أكبر شوي. شو انتبهت؟ إنه هل بزبط أستخدم يكون عندي هون الفليكس جرو واحد وأستخدم فليكس بيسز؟ لا، صح؟ لازم تخليها صفر. ساعتها أخذ ال 20 بكسل. الويدث هون عندنا إياه 200، فخليها 200 بكسل، فصارت نفس الحجم. فالفليكس بيسز تتعارض مع الفليكس جرو، لازم تكون الفليكس جرو زيرو. أتمنى تكون الفكرة وضحت. خليها 300 مثلا، فصار عندك التشايد 1 300 بكسل عرضه، ولما يصغر راح يصغر ضعفين التشايد 2 والتشايد 3. طيب انتبهتوا على شغلة؟ مش كأنه ما تقلص، صح؟
مش كأنه ما تقلص؟ لو خليته 3 أضعاف بلش يتقلص، صح؟ خليته 4 أضعاف. طب ليه ما تقلص أول إشي؟ لأنه أنا كنت حاكي سابقا الويث 200 زودتها 100، فزودت التقلص صارت 4. فهسه ممكن نحكي إنه إحنا قدرنا نختصرهم كلهم في سطر واحد. خليني أسوي لك دوكيومنتيشن. بتحكي فليكس، أول واحدة جرو، بعدين الثانية شرينك، الثالثة بيسس. بيسس. وهيك بنكون إحنا خلصنا موضوع الفليكس جرو والشرينك والبيس. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة راح نحكي فيها عن الأونلاين سيلف. ويعطيكم العافية.